وصلوا للخبر، بلغوا الجيش الحر، قلوا له العمارة تقول لا يعبر، والجيش الحر قلوا له العمارة تقول لا يعبر، وصلوا له الخبر قلوا له خلي يرد، مو بس البشر حتى البيوت تهد، عدنا زلم من الفشل تهد، عدنا الماء وحاضر بالوغى يزبط، وصلوا له الخبر قلوا له خلي يرد، ما عدنا زلم من الفشل تشرد، عدنا الماء وحاضر بالوغى ويعد، عدنا الماء وحاضر بالوغى يزبط، قلوا له العمارة تكون مسروجة ويا المالك وندخل الفلوجة. بلغوا الجيش الحر. عم انا الحاكي، انا عدي جبار حيم عطية الكعبي من اهل ميسان، اهل بالقادسيه، مهوال ومعروف، اذا عدتم شي وياي الكتل يقتلوني، عقوبه يعاقبوني، لا حد يخاف، احنا زلم لا نخاف. والنعم هلا بيك، هلا بيك والنعم. وصلوا للخبر بلغوا الجيش الحر، قلوا له العمارة تقول لا يعبر، وصلوا للخبر قلوا له خلي يرد، ما عدنا زلم من الفشك تلبد وتتهد، عدنا الماء وحاضر بالوغى يزفر، قلوا له العمارة تقول مسروجة ويا المالك وناخذ الفلوجة، نوصل للرماد وندخل العوجة، احنا اهل الشجاعة وبعد ما نصبر، نوصل سوريا وندخل بلاد الشام، ويم قبر العقيلة نصيح كنا اسلام، احنا اهل العراق وصرنا بيها حزام، مضمون الوطن يتدلل ويبشر، قلوا له العمارة بكل حكومتها، قلوا له العمارة بكل حكومتها، حاضر جيشها ومعدولة شرطتها، الافواج الطوارئ اصوات نجدتها، ويا وبقائتها تفزع ترعد وتمطر، ويا اهل المدينة تصير قومتنا، وبساحة مظفر تبدي صولتنا، وصلوا للخبر بلغوا الجيش الحر، قلوا له العمارة تقول لا يعبر، وصلوا للخبر قلوا له خلي يرد، مو بس البشر حتى البيوت تهد، ما عدنا زلم من الفشك تشرد، عدنا الماء وحاضر بالوغى يزبط، قلوا له العمارة تقول مسروجة ويا المالك وناخذ الفلوجة، نوصل للرماد وندخل العوجة، احنا اهل الشجاعة وبعد ما نصبر.